السلام والتحية. السلام والتحية. الحياة مش مأساوية، حتى لو إن الحاجات اللي إحنا بنقول عنها أجمل ما فينا كانت دفينة ومدرية. السلام والتحية على اللي صابرين وقت شدة، والقلوب اللي بترضى واللي بيواجهوا قساوة الزمن ده بالمودة، واللي حالفين إن يكمل حلمهم مهما طال البعد وسنين المطاردة. السلام على قلوب اتمرمطت بس صمدة، اللي حاسين بالأمل والمسؤولية. السلام والتحية. عاللي شافوا الصورة بهتة بس حاولوا يلمعوها، عاللي زعلوا من البلد دي بس ولا مرة باعوها، عاللي صانوا وحفظوا أرضي واللي قال أنا نفسي آخد بس حدي، واللي عارف فين حدوده اللي واقفة عند حدي اللي ما يسيبنيش لوحدي. السلام على اللي واجهوا نفسهم بالإرادة وبالتحدي، اللي وقت الصعب سندوا بعضهم واللي عملوا قلبهم فرشة لجل الناس تعدي، اللي رسملهم عرقهم واللي جابوا اللي سبقهم، واللي وقعوا فشلوا قاموا، واللي خسران كل حاجة بس كسبان احترامه. السلام. السلام على اللي شاف الصورة كاملة، اللي أحلامهم بريئة، اللي ليهم نظرة شاملة، واللي رفضوا يقبلوا نص الحقيقة. نصف الحقيقة. لا تكتفي بنصف الحقيقة، لا تكتفي أبداً بعين واحدة، لك اثنتان. لا تستمع أبداً بأذن واحدة، لك اثنتان. لا شيء دوماً مكتمل، اجعل ميزانك معتدل. في كفة الحسنات ضع وجه البلاد المبتسم، صبر قلوب الشرفاء وجه العدو المنهزم. أرضا تشربت الدماء، في كفة الحسنات ضع، ضع ما تبقى من ضميرك والأمل، ضع ما تبقى من سنينك للعمل، ضع ما تبقى من طموحك، واحتفظ بالقيد يوم كسرته والمال يوم كسبته، وانفق على الأحلام لا تبخل، وإن عز الثمن فكل شيء زائل إلا الوطن. إلا الوطن. في الكفة الأخرى ضع كل غضبك وانفعالك، كل تقصير تراه، كل حلم زائف فقد الحياة، سلبية الإنسان في الوطن الجريح، وبعض من باعوا ضمائرهم وكأنها سوق النخاسة، ضع كل من باع الشرف باسم السياسة، ضع كل شيء زائف متلون. لا تنكر الأخطاء، ضع كافة الأوجاع وبقايا الألم، ضعهم أمامك واحتكم، وانظر إلى أي الجهات ستستقر، فكفة الحسنات دوما تنتصر، والخير أبقى وإن ضل طريقه. لا تكتفي أبدا بعين واحدة، لا تكتفي بنصف الحقيقة.
أجمل ما فينا هنا موجود أكيد وسطنا ورضانا هو الغنى. لو فينا أمل اتخدش واهتز يوم وارتعش ما تشوفش بس الوحش في برضو شوك في الورد ده احنا اللي بنحبها شايفينها فوق في السماء عايزينها تبقى لنا جنة هنا على الأرض. قمح وعسل وين البيملى القلل شفتك وشايفك أمل احنينا عالكل شفتك في شيبة وصبا وبريئة قوي طيبة شفتك هدية وهبة من ربنا بتحل شفتك سمارة الخدود شفتك علم الحدود شفتك سمارة الخدود شفتك لما الحدود واحترت انا في الوصف كتب التاريخ بالحرف كم ذا يكابد عاشق ويلاقي في حب مصر كثيرة العشاق اني لأحمل في هواك صبابة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق لها في عليك ما تأراك طليقة يحمي كريم حماك شعب راقي. بلادي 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 يا قوية متودكة منها الكلام اشتكى تعب الزمان واتكى على كتفك انت يا مصر شفتك في مدنة وجرس شفتك ملايكة وحرس عاش اللي عدى وغرس يا معاني الصبر يا عود بخور يا بلد يا خمسة عكس الحسد يا قوة ملهاش عدد جايلك في ألامي بجر سامحيني يوم طبطبي لبي النداء ومطلبي يا أهل بيت النبي بتعلها ساعة الفجر دي موريان الدان دي عشق منا غير سبب دي موريان الدان دي عشق منا غير سبب واحترت أنا في الوصف كتب التاريخ بالحرف يكابد عاشق ويلاقي في حب مصر كثيرة العشاق إني لأحمل في هواك صبابة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق
لها في عليك ما تراك طليقة يحمي كريم حماك الشعب نختم. عايز اقول لكم انتم اجمل ما فينا احنا، اذا كان عندنا اجمل هو كل فريق العمل اللي اشتغل في ال 13 حلقة في الموسم الاولاني علشان نقدم وجهة نظر لمجتمعنا، اذا كنا عايزين نصلح البقعة السوداء او نشوف البقعة البيضة. كل الفنانين العظماء اللي قدامكم، سماح السعيد، الاستاذ عبد الرحيم حسن، والشاعر والملحن عبد الله حسن، شاشاوي طنطاوي، شريف، شريف محسن، غادة فلفل، موسي إبراهيم، والمطرب علاء، الفنانة غادة رجب. بشكر، مش هقدر اقول اسماء كلها لان هيبقى مش عمل جماعي، بس انا اذا قدرت اقدم حلم فاللي قدمهولي هي قناة السي بي سي، فريق الاعداد العظيم اللي اعد، المخرج وكل العاملين في وحدة التصوير والسادة المصورين حبايبي، وكل المساعدين في مش عايز انسى حد، ملابس ومكياج واداره وكل حاجه. الحقيقه كان نتاج، انا شخصيا انا مستريح